Illahi multamisu.
شامی شرفی منصوب ایران پدری ماش شامی نیلمی فائلن لا رسول اللہ لیس له ملتوں بایر باعت اونا تیقن بفمی لونا سبت قدره آیاته عظاما احی اسمه حین یتحداری شیتل ہرونی نہیں مل بول دی وقئی پیود کفی دنیا حقیقت وكل آئنة تسل الكرام بها إنما تسلى من نوره بهم فإنه شمس فاتهم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الهدى بقلب نبي إنزانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر مهتسم كالزغر في طرف والبدر في شرف والبغر في كرم والدهر في همم كأنه مهما فاز في جلالته في أسكر سكرنتا فهو في خشم جل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خان للخلق كلهم أنما الملؤون مجنون في صدفي بمرض المنطق هو مبتسم تطيب يعني لطوب من لما علمه تباني
الفقير منه باب التقسيم جل مولاي صلي وسلم البرار فقد يغبطون به أسلى أسار مع الإكبار والرحم تمن الليالي ولا يدرون عيدتها على الطب بالليالي أشهر الهروم كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل كرم إلى لحم العيد قريب يجروا بغرق بسم فوق سابقة بموج من الأبطار متقيم من كل مرتدي بإذن الله محتسب مستسر للكفر مستسلم مولاي صل وسلم دائما أبدا حتى غدت دلة الإسلام وهي به من بعد غربتها موصولة راحم مقبولة أبدا منهم بخير أبي غيبا فلم تيتم ولم تائم هم الجبال فسل أنهم مصادمه وقرأ منهم في كل مستدر وسل هنين وسل بدرا وسل أهدى المستير بذيهم ربدا ما بردت إلى الغدا كل مصفد من اللمم فالكاتبين في صفر الخط ما ترك أعلامهم حرف جسم غير منعجم شاك السلاح لهم سما تميزه والبرد يمتد بالسما أهل سلام تغدي إليك رياح النصر نشرهم كأنهم في ظهور الخيل نبت ربا طارت قلوب الحيطام بسيجا فرقا بين البهم والبهم مولاي صل وسلم دائما أبدا يا نبيك خير الخلق كلهم ومن تكن برسول نصرته إن تلقاه الحزن فيه حجامها تجمي ومن تكن برسول الله نصرته خاسي
اللهم صل وسلم وبارك عليه.